يا صباح الخيرات والليرات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ والله يا ام حسن يعني بدك ما تاخذيني، كان علي كسر نوم. والله يا جماعة كان علي كسر نوم امبارح، لاحظتوا علي يعني تعبان والله، وبدي اعوضكم بالسنابات وبدنا نصور وهيك، بس صدقا كنت تعبان. فاليوم مصحصح ومروق، واليوم راح اعوضكم. بس المشكلة في عندنا هون مشكلة صغيرة، انه نور جايتها حاله الاكتئاب، حاله اخوها صايرة معها اليوم. شوفوا مالها بال mood ابدا، معصبة، شايفين وجهها ما عم يضحك للرغيف السخن. فانتوا حظكم، راح اقوم اقول لها ان شاء الله خير، اشوف بدها ترد ولا لا. انتوا حظكم، عم نحاول العائلة كلها تراضيها من الصبح، ما عم يمشي حالها. وقفوا لاشوف، انتوا حظكم. ان شاء الله خير. والله العظيم زبطت والله تنوعت. صباح الخير. ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. وسكري. عيد ميلادها بكره، واحلى تحضيرات واحلى تجهيزات. ها؟ سكرت. سكرت؟ مسكر. سكرت، سكر. بكره عيد ميلادها، واليوم في تجهيزات، كل اليوم تجهيزات لعيد ميلادها اليوم. تمام؟ وبكره المفاجآت. والله روقت. بدهم خلص تمشي على مزاجهم. من الصبح عم تبكي، بس هيك كانت قاعدة عم تبكي، ما حدا عمل لها شيء، ما حدا حكى معها. مفيقتها لأمي من الساعة 7 الصبح. ما بعرف، عم تقلي والله ما عم بفهم عليها. فكل فترة بتصير معها هاي القصة. هلا شوفوها عم تضحك، ما بلحظة بصير معها انقلاب، تقلب في المزاج. تروحي معي بالسيارة؟ سيارة. سيارة؟ تكرم عينك. خلص بدي اخذك معي اليوم سيارة. فهلا وصيت على اغراض لننوش، راح يبداوا بتجهيزات، تجهيزات تعرفوا لبكرة وهيك، وغدا المفاجآت الحلوة. صباح الانوار، يا صباح الخيرات والليرات. شو؟ جلسي. هاي حركاتي يا جماعة، ما حدا يدقق. okay انا بعلق على الكراسي، بعلق على بس هلا. وين فيك تلاقوا ما شفتي بالمكتب موزع مناشف. ورجيني الجمال، خليني اشوف الجمال. لمين هاي؟ هاي إيدي. ماما جابت لك اياها؟ على فكرة ماما سألتني، اخذتني سألتني على كذا نوع من هدول اللي بيمشطوا الشعر، ونقيت لك وحده، واخر شيء اخذت اللي هي بدها اياها. فليش عيطت لي وليش اخذت رايي ما بعرف. لا هي بتحب ال cat، يعني بتحب القطة ميرو. صباح الخير. صباح النور. وليك لكم ننوش عشو وصتني على الاغراض. شوفوا شوفوا هالجريده هي. حبيبي لسه ما جبنا شيء. بقلة وخسه وبقدونس وزعتر اخضر، بندورة 2 كيلو ونصف، جبنه موزاريلا، بصل اشقر، اهم شيء اشقر قصدي الهولندي، توم، ورق عنب، فليفله حلوة، ولبن، وبطاطا لبنانية، وجلاتين، كرز، 4 علب، ليمون، ونعناع اخضر. لسه في اغراض بدنا ننزل. ولسه في اغراض بدنا نجيبهم يدويا، عرفتوا لا شلون هي؟ إيه، إنه نزل عملي عندنا. يعني عملي في نظري. هلا هون مثلا قالوا شلون هي؟ هي اذني. في العملي انك انت تنزل تجيبه، مزبوط حبيبتي؟ إيه، في لانه بدنا نجيب إيه. برتقان، بدك تنزل تنقي، في شوية فواكه، شوية قصص هيك. في قصص لك ايه صرعتي امنا، خلص مبروكي. خلص مبسوطة. مبروكي مبروكي مبروكي، مشطي لي شعري فيها، سوي لي شعري، سوي لي شعري. هاي لإلي بابا. سوي لي شعري. ايش مأمل ابوكي يا بنت لا ايش اسمه؟ اللي هي تبع بنوتات، هي لإلي لا انا بس. هاي بنات. زبطي لي شعراتي، طيب طلي شعراتي. مشتي له شوي. شعراتي طلي ما بشعون. مشتي له شوي شعراته، معلش. للبنات؟ ايه. ابوكن يا البنات، ابوكن. يسلموا لي انا. طيب انزل انت، انزل. يلا روح معي bye. يلا تعال، يلا تعال نروح bye. يلا روح على الحمام، انشحت وريحتك طلعت. عن جد كثير لازم. انشح مو؟ بده قص وبده حمام. لا لا ما هلا بالشتوية، لا حرام تقصي له. تخفيف عن تمه، عن اجريه. الثلج عندنا مثل يا حبيبتي ولو كان. خفف له لو ما نحن بنشغل ال AC هون صيف شتاء بنشغله ودرجة الحرارة درجة 16 بنعمله. تعال يلا روح، يلا انزل. زين بدي اخده احممه واروح اعدي محل ما رحت، وبدي اجيب هذا الرافعه تبع النور هذا على الارض حرام. يلا تعال قدامي انت، كش كش. هلا كل شيء حكيتوه على عيني، بس اني نزلت سوق هي ما عرفتها ليش. للاكل والشرب. إيه، شو؟ ايوه فهمت عليك. ما بعت لنا كيس كبير بطاطا؟ لا، حتى حتى الورق. انا ورق ورق لأنا. رجعي عادي، رجعي وصي البقلة. بدك انت كان لازم نوصي تنتين ثلاثة، تنتين ثلاثة من هدول. زعتر اخضر وحدة بتكفي، ما في مشكلة. زعتر بري. عملها نرجع نجيب شو فينا. طيب لكن اشتغلي هلا، خلصوا اللي عندكم. هاي هون جبت بصل وهي الثوم وهي مرت عمو ما بدها يعني. شو ما بدها اياكي؟ لا، عم تقلي انه ما بدها تعمل شيء بالبيت، خلص، نوريتشو رح يوصي على اكل جاهز من برا وهيك، فما في داعي. لا. امي الحبشكلات هي بتستلم انا الطبق الرئيسي. ايه. من الاخر يعني راح ينزل خروف مثل ما هو، ينام على الطاولة قدامنا. أيوة. عرفتوا؟ ما بصير في جاي مفاجآت وجاي دنيا لنور. والله يا اسكتي، اذا طلعت لهونيك بدها تمرض، بس تروح على النرويج. انا عيد ميلادي برمضان. برمضان، انت عيد ميلادك برمضان، وعم يتحضر لك اغنية عيد الام لرمضان. أيوة. لانه اغنية الام من 3 سنين، صار لها 3 سنين صح؟ اللي نزلت من 3 سنين، بسمع صوتها اسمها. لا هلا في اغنية، وانا امبارح كنت بالاستديو، عرفتوا ليش مشغول؟ بس بين عجقات وبين كذا، فعم انكتب لها اغنية، وتلحنت، وتوزعت، ورحت امبارح نزلت الصوت، وهلا رح اروح وارجع عيد لانه حسيتها بتطلع معي اجمل من هيك. تمام؟ لانه الوقت قصير، بدنا نلحق نصور الكليب قبل ما تروح امي. أيوة. بلكي برمضان ما اجتني. لا بدي اجي خلص. بدك تيجي برمضان توعديني؟ بدي اروح على الصلاة لانه بدك تروح، يعني مو مشان مشتاقتي لي؟ لا الملحق. كمان شوفت الولد بتدخل الجنة ها اذا بدي. لا ما الجامع انا وانت على الصلاة. بدها لانه صار لها زمان ما صلت صلاة التراويح، بدها تروح على صلاة الفجر برمضان، يعني بدها هاي الامور. فانا راح نروح انا وهي ونرجع. في اجواء برمضان كثير حلوة. امي برمضان راح تكون معنا ان شاء الله. بس عم تقول بس بالعشرة الاواخر، ليش ما بعرف؟ العشرة الاواخر دخلوا الجنة بالامارات مثلا. لا في عندي اول رمضان بتكوني هون. إيه، ان شاء الله. 1 رمضان انت عندي، راح تطلع طيارتك من هون اكون حجزت من هون. إيه، إن شاء هي قدامهم والله. إيه، ان شاء الله. عبقول لك عرفتي شافوها هي. هي بسمع صوتها هي انه هي غايبة عنك انت وقت. ايه الفكرة انه ما كانت معي باغنية بسمع صوتها الاغنية الماضية، يعني كان في حدا فيها، وكان موضوعها بيعني عن انه عن ولد بعيد عن امه ورجع التقى فيها، وكان في مشاهد من الذكريات يعني بتعرفوا موضوعها انتم. فهي موضوع ثاني، هي رح تهدوها لامكم بعيد الام، وراح اهديها انا لامي. ماشي؟ okay، رح ارجع اروح انا، معلش بدي غيب شوي عينكم، بدي ارجع اروح على الاستوديو، بدي بحس بتطلع بعد احلى من هيك. لازم تكون الاغنية مميزة. على فكرة هي ثاني مرة بتصير معي، يمكن باغنية علم النفس او بال happy birthday، ما عاد اتذكر، صارت معي رجعت رحت عدت تسجيلها. شو؟ انت مشرشره قهوة، معبيه حالك قهوة، شربانه قهوة؟ لا رعبتيني رعبتيني يخرب بيت بدك. هاي رعبتينا، عطشتي علينا، عبيتينا بزوق، عبيتينا قهوة. اعطوني امسح لها تمها. والله والله العظيم رعبتني، عطست عطست فجأة وطيرت علي قهوة. طلعي شلون عبتني قهوة. شوفوا هلا خلصت ال make up وانا ونور طلعنا طقم. شو نورية؟ حبيتي البيجامة الجديدة؟ والله عم تقلي مرت عمي، بما انه هيك حلو قماشتها عن جد كثير باردة، وقياس البنطلون كثير كثير مريح لنور يعني، فعم تحكي طلع شو مبسوطة. انا وانتي نفس الشيء يا عمري، عن جد اللون، حتى اللون كثير لبل هيك فتح على وشها. انا حبيت هيك احط شوية make up لانه عن جد مشكلة لكم، مشكلة هذا هيك الخصل لازم تحطوا make up. شو رايكم؟ نمشي شوي هيك لا على الشمس ما ببين. شوفوا كثير حبيت انا عن جد. يلا عدي لشوفي، يلا جعجونة، يلا يلا عدي. هي جديدة. هي ايه هي الجديدة. اعطيني ولا اعطيني ولا سريت شو ما شافها. هلا هون شوية، هي بإجريها.